السيدة تقول سمعت بيكم اجيت واعتنيت الشام، قمت وقفة على حيلي وصرت اتانيكم. هلا بيكم اصيح بعالي الصوت، زينب انا زينب هل تحاكيكم. هواي انصار جون وكلهم اعزاز، هواي انصار جون وكلهم اعزاز، بس قلبي ظل يرف عليكم يا سيدة مولاتي، بس قلبي ظل يرف عليكم، لأن أنتم اجيتون من العراق وريحة كربلاء اشتمها بيكم، وريحة كربلاء اشتمها بيكم. أما الشباب اللي تطوعوا لحماية السيدة زينب، احسنت. اي احنا لازم نذكرهم. هم يحجون ويا السيدة، يقولها قبل ما جينا يمك رحنا للعباس، والعباس كان مغير الوانه، طبينا الضريحه بكثر ما بي غير، من فوق الضريح نشوف دخانه. راح نروح لاختك قلنا للعباس، او تدرين باخوك ايش ودى ويانا؟ ودى ويانا رايه وياها جود الماي، وقال خذوا زينب خاف عطشانه ما شربت تراها من طفوف حسين، وموجر قلبها وتجوي نيرانه، ومن نشوف جودي يزيدها اطمئنان، يم تقول اخوي وهذا عنوانه. وجينا اليوم يمك يا اخت عباس، فدائيين احنا وهو ودانا، وداير ما يدور درع كنا نصير كنا نموت يمك هيك وصانا، ونقسم لك يا زينب بجف عباس، بسوء اللي يذكر اسمك نقطع لسانه، واللي يوصل ضريحك وحق داح الباب كل الشام تصبح في خبر كان ما بيهم زلم. اللي يشهد على قبر هو زلمه، ما بيهم زلم خاطر نقول فلان، وبسوح المعارك كلهم فلانه. لواء ابو فاضل بن قصير هنا اتحدى الدنيا كلها وثار بركانه. احنا اولاد حيدر قالع البيبان، عمي احنا اولاد حيدر قالع البيبان، مو اولاد هند وابن عمي، احنا اولاد حيدر قالع البيبان، مو اولاد هند وابن يقلع لك حلب نطبقها عالجولان، واذا بيهم يهود مسرفن ردانه، ترى حصن اليهود الهسه ما بي باب، لأن حيدر أبوك القلع بيبانه. واحنا اليوم جينا نكمل المشوار، لازم حصن خيبر نهدم اركانه، لازم حصن خيبر نهدم اركانه. اخوتها للكافل زينب وصانا، للكافل زينب وصانا، للكافل زينب وصانا، للكافل زينب وصانا، للكافل زينب وصانا. علي علي علي.